باجر وين اروح؟ وين انطي وجهي؟ ها شكو شبيك؟ لك ما ابي شيء، سمعت هذا الخبر؟ خير يا خبر، شكو؟ لك هذا ما تجنيد الالزامي سمعت بيه؟ اي بس هو شنو معناه؟ لك ياخذون الجوال غصب عليك تروح تقاتل، اجباري. لك شنو اجباري؟ لك ايش تحكي انت؟ لك بابا انا ما ادخل الجبهة اذا ما بيها انترنت، لك انا لازم اي واحد اكتله لازم ارفع بيه منشور، يعني انت تعقلها انا ادخل دبابة اذا ما بيها نت؟ شلون تحكي انت؟ عمي روح روح قول لهم ما يدخل، روح روح. والله ما تفتهم، انت ما عندك شهادة مال ابتدائية. انا عندي شهادة متوسطه وما اروح، انت ما عندك شهادة مال ابتدائية، يعني حتى ما تقدر، يعني اجباري غصبا ما عليك يسحلوك من البيت. يا انت مو صوجك، صوج يجي عليك، روح، انت ما تبي واحد يفيدك. هسه انا لو بالمدرسة مو كان ماخذوني اجباري، والله هذا هسه مكمل كليه رابع كليه، كان هسه اني يا الله.